قلتوا لي عرض علينا ال kit في الابيض، قلت لكم طلباتكم واوامر. كما راكم تشوفوا اثاث مستقبل علمة مقصوده، يعني رقم واحدة في مجال الاثاث المنزلي. وكما راكم تشوفوا الخدمة، la finition، الاتقان والدقه بالعمل. وشني الاهم والمهم هو السعر. السعر راني كما نقولوا نبيع تحت الكرلاج. الاسعار اللي عندي انا ما تلقاهاش بالنسبة لل qualité، او ماشي تلقى كما نقولوها كاين الناس تشري بالتصاور تلقى حاجة اخرى تلحقها. انا نخدم لكم بالفيديو بان نعطيكم ال qualité تاعنا اللي نخدموا بها. كما راكم تشوفوا هذه l'argenterie بقداه السعر تاعها، بقداه فيها متر و15 على مترتين و10، فيها quatre portes، عندكم زوج بالمري وعندكم زوج عادي. السعر تاعها 4 ملايين و500. تولى هذيك الخدمة، تولى la finition، تولى الاتقان. انا هنا في خدمتي نركز على la finition والاتقان، ما ركزش انا تما هات نبيع برك، ما يهمنيش ال défaut ات، الزياد، الخماج، ما يهمنيش. لا لا، انا العكس، نركز على la finition والاتقان. عندكم les portes هذو تاع ال miroir كيف يتحلوا، تاع الزجاج هذو تاع المري كيف يتحلوا هذو، كيما راك تشوف كلشي fini، ها كلشي intact عند اثاث مستقبل علمه. عندكم trois étagères بالزجاج كما راكم تشوفوا، الزجاج الخشينه ما يتكسر ما يطرطق، هذا حط عليه واش حبيت. ونظافه خوتي، اكدوا لي على نظافة. السعر تاع هذه 4 ملايين و500. تغلق ثاني نفس الشيء، هاتوا له نوض هنا تغلق. la finition خاوتي، la finition بالشعره لازم بالمليمتر. نروح لكم دوكا لل bahut. ال bahut كما راكم تشوفوا فيه متر و80، هذا ال bahut فيه متر و80، فيه trois portes. ال design تاعهم كل درناه في الكاس. ال design كما راكم تشوفوا هذا ال motif يقولوا له الكاس، جاي شغل كيما الكاس راكم تشوفوا فيه. فيه trois portes، 5 étagères، les étagères اللي فيه خمسة. واكد لي ثاني على la finition، اكد لي كي تعود تفرج ما تسمعش السعر برك وتقعد لي تلتهي بحوايج اخرين، انت ركز على la finition والاتقان والدقه في العمل. بتعرفوا اثاث مستقبل علمه رقم واحد في النظافة وفي la finition والاتقان والسعر. السعر تاعو هذا قداه 4 ملايين. bahut هذا كيما هذا 4 ملايين، bahut ذاك داير 4 ملايين. روحوا لكم ال meuble télé. ال meuble télé ثاني كيما راكم تشوفوا فيها متر و60، فيها متر و60، فيها trois portes ثاني كيما راكم تشوفوا. خدمة، finition، اتقان، دقه في العمل. قداش السعر تاع هذه؟ 2 ملايين و700. تولي لي نظافة، تولي لي الخدمة، تولي لي الاتقان والدقه في العمل، 2 ملايين و700. نروحوا لنقطة مهمة مهم معليش. عندكم حنا الطابله تاعنا باه هو بلي نخدموا خدمة premier choix. الطابله تاعنا هذه 17، كنت تروحوا لواحد اخر تلقاوها مديره بال 12، يعني هذيك خدمة راهي contrefaçon، يعني خدمة هذيك تاع سوق سواقي. حنا تاعنا 17، يعني الطابله هذه solide كاملة كامل في la gamme تاعنا كامل. هذه table basse قدام دايرينها 2400 كيما راكم تشوفوا فيها deux portes عندكم في الجهة هذه والجهة هذه deux portes، 2 ملايين و400. الرجل تاعها inox من غالية، راكم تشوفوا la gamme تاعنا كامل بالرجلين هذو، كامل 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 بالرجلين هذو. نعاود لكم السعر باه تجمعوا، اللي باغي يدي اي article مرحبا به. تحب تدي la gamme كيما راهي اجمع 4 ملايين و500، 4 ملايين، 2 ملايين و700، 2 ملايين و400. هذه الاسعار تاعها. les couleurs راكم تشوفوا في la gamme هذه complète، كاين ال couleur في الباج وكاينه في ال noir. هاي الباج تاعها كيف تجي وهاي ال noir تاعها كيف تجي. هكذا بربي ان شاء الله رانا درنا لكم la gamme، درنا لكم في ال beige وال noir وال blanc. اذا في مستقبل علمه تبقى بربي ان شاء الله بفضل ربي وفضلكم انتم بفضل الدعم تاعكم رقم واحد في مجال الاثاث المنزلي وتحطيم الاسعار. تحطيم الاسعار قلت لكم سلعه اصلية، الخرد وال fragile ما تلقاش عندي. قادر تلقى طابله كيما هذه دير 2400 بصح تلقاها بال 12. حنا تاعنا راكم تشوفوا فيها بال 17، بالغلاف، بال motif، بال doré، برجل inox الغالية، ماهيش بلاستيك وماهيش رجل الخرده. راكم تشوفوا الرجل تاعها inox الغالية. سما هذا واش كيما نقولوا اذا دل شيء دل على شيء، سما باللي نخدموا ال qualité برك والسعر تحت الكريج. زيارتكم تشرفنا. المقر تاعنا مدينة العلمه، حي صبايحيه، والسلام عليكم.